Bonjour. Donc, هاد la vidéo غادي نكملو في l'algèbre 2. Donc, الآن غنخدم بعد ما شفنا la notion ديال la loi de composition interne. Maintenant, on va parler sur les groupes. Donc, définition. Donc, c'est quoi un groupe? Donc, soit G muni d'une loi de composition interne étoile, un ensemble muni d'une loi de composition interne étoile. On dit que G étoile est un groupe si. Pourquoi je كنقولوا بلي واحد l'ensemble est un groupe? Donc d'abord un groupe c'est un ensemble muni d'une loi de composition interne اللي كيفيريفي quelques propriétés. دابا نشوفوا هاد لي كونديسيون شنو هما داك لي كونديسيون اللي كيكون. دونك جي سي ان انسومبل. دونك اول حاجه خصك تعرف هو ان جروب سي ان انسومبل موني دو لوا دو كومبوزيسيون انترن. لوا دو كومبوزيسيون انترن راه شفنا في الفيديو اللي قبل. اللي مازال ما شافش الفيديو غنحط لكم اللين في الديسكريبشن. دونك شنو هو لوا دو كومبوزيسيون انترن؟ قلنا سي اون ابليكاسيون. هاد الاطوال كتمشي من جي كخوا جي افالور دون جي. كتهز دوز إليمون اكس يغريك كتعطيك الكومبوزي ديالهم اكس اطوال يغريك بحال زائد بحال في بالنسبه للمجموعات ديال الاعداد. كنديروا عدد زائد عدد ولا عدد مضروب في عدد. اون جينيرال فاش ما كنعرفوش لي زيليمون كنقولوا اطوال حيت ما عارفينش واش يعني واش جي كاينه معنى ديال اكس زائد يغريك. تقدر ما تكونش عندها معنى كاع زائد حيت جي سي ان انسومبل ما عارفينش لي زيليمون ديالو شكون هما. مفهوم؟ دونك كنوطيوها اون جينيرال اطوال. بيان دونك فوقاش غادي تكون جروب؟ شنو هما لي كونديسيون؟ دونك الشرط الاول اطوال اي اسوسياتيف. دونك شفنا في لا فيديو اللي قبل شنو هي المعنى ديال اسوسياتيف. غادي نعاودو دابا سيتادير. دونك شنو المعنى ديال اسوسياتيف؟ هي كيلكو سوا اكس يغريك زد ابارتيان ا جي. خديتي ثلاثه ديال لي زيليمون لونسومبل ديالك جي كتكون عندك اكس اطوال يغريك اطوال زد كتساوي اكس اطوال يغريك اطوال زد. هذا هو الشرط الاول. يعني الاماكن ديال الاقواس ما كيهموش. بحال الا حسبتي اكس اطوال يغريك هي الاولى عاد درتي لها اطوال زد. بحال الا حسبتي يغريك اطوال زد هي الاولى ودرتي لها اطوال اكس. دونك سي لا ميم شوز. دوزيام كونديسيون étoile admis un élément neutre. كنوطيو en général l'élément neutre E. شفنا البارح شنو هي الديفينيسيون ديال élément neutre. pas grave نعاودوها. c'est-à-dire il existe E appartient à G tel que E شنو كيفيريفي la condition quel que soit x appartient à G x étoile E كتساوي E étoile x كتساوي x. c'est-à-dire E عنصر محايد ما كيدير والو بداك الكومبوزيت. الا كومبوزيتي x مع شي إليمون كيبقى لك x ما كيتبدلش. سي سا كون ابيل ليليمون نوتر. يعني محايد. نوتر هي محايد يعني هو نوتر في هاد لا كومبوزيسيون ايطوال. يعني فاش كتكومبوزي اكس مع او كتعطيك اكس. بحال واحد 5 في واحد كتعطيك 5، 3 في واحد كتعطيك 3. يعني واحد ليليمون نوتر بالنسبه لا مولتيبليكاسيون. صفر بالنسبه لاديسيون. 5 زائد صفر 5، 10 زائد صفر 10. يعني صفر نوتر بالنسبه لاديسيون. بالنسبه للاطوال كنوطيوه او. فهمت؟ يعني اكس اطوال او كتساوي او اطوال اكس كتساوي اكس. واتونسيون ردوا البال مزيان راه ضروري خصك ديرهم بجوج. اكس اطوال او او اطوال اكس ماشي غير من جهه واحده. خص من دو كوتي اكس اطوال او او اطوال اكس من جوج ايتيكال اكس. هذه هي ليليمون نوتر. الشرط الثالث والاخير هي توت إليمون. دونك نكتبها quel que soit x appartient à G il existe x prime
appartiennent à G tels que x étoile x prime كتساوي x prime étoile x كتساوي l'élément neutre E. C'est-à-dire tout élément est symétrisable. هذا كيتسمى tout élément est symétrisable. يعني أي عنصر عنده سيمتريك ديالو. C'est-à-dire pour tout x اللي كيزيد x prime بحيث عاوتاني بجوج ماشي غير جهة وحدة. حيت إلا كانت غير جهة وحدة كنقولو symétrique à gauche ou symétrique à droite. Donc c'est qu'on symétrique à gauche et symétrique à droite à la fois. Ou la régulier, qui est régulier. Donc x étoile x prime, كتساوي x prime étoile x, كتساوي l'élément neutre. من جوج لي كوتي عاوتاني. Donc هاد ثلاثة الشروط إلا كانت l'ensemble E muni d'une loi de composition étoile كيفيريفيو هاد ثلاثة الشروط, on dit que J étoile est un groupe. هذا هو الجروب. يعني ensemble muni d'une loi de composition interne اللي كيحقق هاد ثلاثة ديال الشروط. étoile كيكون associatif, يعني كتحسب بالأقواس في الأماكن اللي كيعجبك. بروبليم. كاين واحد العنصر محايد اللي كيزيست ان ليمون نوتر. البارحه راه شفنا الا كان اكزيست الوغ الي يونيك، ميمكنش يكونوا جوج، كيكون ديما غير واحد. اللي بغى يشوف لا ديمونستراسيون راه درتها في الفيديو اللي قبل، راه غادي تلقاو اللين في الديسكريبسيون. دونك لي ليمون نوتر كيكون اونيك، ميمكنش يكونوا جوج. دونك ضروري خص يكون واحد، وضروري كي تو ليمون يكون سيميتريزابل، يعني عنده لو سيميتريك. بالنسبه للجوده هاد اكس بريم كيكون هو المقلوب ديال داك العدد، هو واحد على اكس. وبالنسبه للجمع كتكون لوبوزي ناقص اكس. وبالنسبه للاطوال اون جينيرال كنحطو اكس برايم. مفهوم؟ دو بلوس، دونك هادو هما ثلاثه هما اللي ضروريين في الديفينيسيون ديال الجروب. دو بلوس سي ايطوال ايكوميتاتيف شنو هي المعنى ديال كوميتاتيف؟ سيتادير اكس ايطوال ايكغيك كتساوي ايكغيك ايطوال اكس pour tout x y جميع x y. on dit كنقولوا بلي هذا الجروب est commutatif. on dit que G étoile est un groupe abélien. وكاين اللي كيسميه جروب كوميتاتيف. دونك كيف عنده جوج سميات، جروب abélien ولا جروب كوميتاتيف. انا غنديرو دي زيكزامبل. دونك دي زيكزامبل هاد المجموعات كاملين سون دي جروب. مثلا R الموني د لاديسيون، Z الموني د لاديسيون، Q موني ديال لاديسيون، C موني د لاديسيون، كلهم سون دي جروب. مثلا الا خدينا N موني د لاديسيون، هذا ماشي جروب. يعني شنو هو البروبريتي اللي ما كتحققش هنا؟ علاش هذا ماشي جروب؟ هذه الاسوسياتيفيتي كتحقق، حيت داكشي اللي كنا شفنا بالنسبه لاي عدد في ار و كيو سي راه صح بالنسبه لان لي ليمون نوتر كاين زيرو، حيت اي عدد صحيح طبيعي الا زدتي على صفر كيبقى داك العدد صحيح طبيعي. ولكن البروبليم في هذا لو سيميتريك، حيت ما كاينش شي عدد مثلا ان زائد ام كتساوي صفر غادي تعطيني باللي ان كتساوي موان ام. هاد ناقص ام الا كانت ان موجبه قطعا هذه ما غتكونش في ان، يعني هذا العدد ما عندوش لو سيميتريك. دونك هذا ني با ان جروب. مفهوم؟ حيت ما كيفيريفياناش هاد لو بوين 3. مثلا عاوتاني الا خدينا ار موني د لا مولتيبليكاسيون الي اسوسياتيف، لا مولتيبليكاسيون الي اسوسياتيف الا درتي اكس مضروبه في ايكغيك مضروبه في زد كتساوي اكس مضروبه في ايكغيك مضروبه في زد، ما كاين حتى مشكل. كيلكو سوا اكس ابارتيان جي، عندنا اكس مضروبه في واحد ستساوي واحد مضروبه في اكس كتساوي اكس، اذا عنده ليليمون نوتر اللي هو واحد. توتي ليمون ايسيمتريك، مثلا الا خديتي هنا ثلاثة مضروبه في واحد على ثلاثة كتساوي واحد، كتساوي واحد على ثلاثة مضروبه في ثلاثة، اذا ثلاثة عندها سيمتريك. ولكن اتونسيون هذا ماشي جروب، حيت كاين فيه صفر ما عندوش ليليمون نوتر، حيت صفر مضروبه في ا كتساوي واحد، شكون هو داك ا؟ ما كاينش. دونك هذا ني با ان جروب، حيت ما كاينش لو سيميتريك ديال صفر. دونك راه خصك تجرب لي زيليمون كاملين. مفهوم؟ دونك هادو عاوتاني سو سون دي جروب. ضروري خصك دير ايطوال باش تحيد داك صفر. كو ايطوال موني د لا مولتيبليكاسيون، سي ايطوال موني د لا مولتيبليكاسيون. هادو سو سون دي جروب تا هما كيفيريفيو هاد الشروط كاملين. ولكن الزيد لا، الزيد واخا دير ايطوال، زد ايطوال موني د لا مولتيبليكاسيون ماشي جروب، حيت مثلا
لو سيميتريك ديال جوج في هاد الجروب هي 1/2، 1/2 ما كتنتميش للزيرو. دونك كاينين دي زيليمون اللي ما عندهمش لو سيميتريك. دونك ان اوتر اكزامبل، الا خدينا ان انسامبل خدينا P de E هي l'ensemble des applications de E à valeur dans E bijective. Donc P de E هي l'ensemble des applications bijectives. Donc P de E monidéron كيكون سي ان جروب. P de E la monité de la composition rho est un groupe. دونك علاش؟ دونك خصنا نشوفو بلي كيفيريفي هاد لي بروبريتي ديال لا ديفينيسيون. دونك غادي ناخد 3 ديال لي زيليمون سوا اف جي اش ابارتيان ا بي دو او. دونك بالنسبه لي نوطاسيون راه ماشي ديما كناخدو اكس يكراك زد. دونك خصك تكون كتعرف تختار لي زيليمون على حسب داك لونسومبل، بويسكي هنا سي لونسومبل لي زابليكاسيون. دونك من الافضل كنرمزو لي زابليكاسيون ب اف و جي و اش، هي الرموز اللي كيتستعملوا بالنسبه لي زابليكاسيون. دونك شويه ناقصه تاخذ اكس و ايكغيك زد، واخا راه من حقك تاخذهم، ولكن بعدا لا نوطاسيون خصها تكون شويه منطقيه. دونك سوا اف جي اش ابارتيان بي دو او. دونك خصنا نبينو بلي اف رون جي رون اش كتساوي اف رون جي رون اش. هذا هو اللي باش تكون اسوسياتيف، يعني غير بلاصه الاطوال كتكون رون، حيت لا لغه ديالنا هي رون. اكس و كريك زد بلاصتهم كتكون اف جي اش حيت لي زيليمون ديال هاد. دونك كنشوف فيها انك تاخذ واحد ليليمون اكس ابارتيان او كيلكو سوا اكس ابارتيان او. حيت فوقاش كنقولوا دو زابليكاسيون سونتيغو، الا كانت اف دو اكس كتساوي جي دو اكس بوغ توت اكس. دونك حنا خدينا اكس كيلكونك دون او، خصنا نبينو بلي هادي ابليكا اكس كتساوي هادي ابليكا اكس. دونك غادي نحسبو شنو هي اف رون جي رون اش دو اكس، ونحسبو الاخرى نشوفو واش غتعطينا نفس الحاجه. دونك هي اف رون جي بو ابليكي اش دو اكس par définition ديال الكومبوزيت. دونك اف رون جي عندنا اف رون جي دو اكس راه اف دو جي دو اكس par définition هي لو رون. بيان، دونك شنو المعنى ديال هادي؟ هي عاوتاني اف ديال جي ديال اش دو اكس. فهمت؟ وغنحسبو هادي نشوفو واش تعطينا حتى هي بحالها. شنو هي اف رون جي رون اش ابليكي اكس؟ هادي كلها سي اون ابليكاسيون ابليكي اكس. دونك كتعطينا باغ ديفينيسيون هي اف ديال جي رون اش دو اكس. دونك شنو هي هادي؟ هي اف ديال شنو هي جي رون اش؟ هي جي ديال اش دو اكس. دونك هادي كتساوي هادي، دونك هادي كتساوي هادي سوسي بوغ توت اكس، دونك هادي كتساوي هادي. دونك حنا بينا لاسوسياتيفيتي. دونك خصنا دابا نقلبو ليكزيستونس ديال ليليمون نوتر. دونك بعد ما شفنا لاسوسياتيفيتي خصنا نقلبو على ليليمون نوتر، يعني واش il existe واحد لابليكاسيون. هذا هو السؤال، il existe تيتا غادي نسميها مثلا تيتا اللي كتمشي من او ا فالور دون او تيل كو اف رون تيتا كتساوي تيتا رون اف كتساوي اف كالكو سوا اف. وي كاينه هاد تيتا. شكون هي تيتا؟ غادي ناخد لابليكاسيون كا شكل اكس كنسميوها ليدونتيتي كا شكل اكس ولو اسوسي اكس، يعني ما كدير والو، اكس كتعطيك اكس. مفهوم؟ وغنحسبو اف رون تيتا ونشوفو واش هي تيتا رون اف واش هي اف. دونك غادي ناخدو كالكو سوا اكس ابارتيان او عاوتاني بحال قبيله. دونك كنديفيني تيتا بهاد لا فاسون، تيتا دو اكس ايكال اكس. مفهوم؟ وغادي نحسب اف رون تيتا دو اكس. دونك باغ ديفينيسيون ديال اف رون تيتا قلنا هي اف ديال تيتا دو اكس. واش كاينه هي تيتا دو اكس؟ قلنا اكس هي اكس، دونك تيتا دو اكس ايكال اكس هي اف دو اكس. ولكن هاد اف دو اكس فين كاين؟ اف سي اون ابليكاسيون دو او ا فالور دون او. دونك اف دو اكس كاينه في او، دونك من حقي نابليكي عليها تيتا. وتيتا شنو كدير؟ اي حاجه خديتها تيتا كتعطيك ديك الحاجه. دونك هادي راه بلاصه تيتا ديال اف دو اكس، حيت تيتا ديال اي حاجه هي ديك الحاجه. مفهوم؟ وهذه باغ ديفينيسيون هي تيتا رون اف.
دونك احنا بينا بلي اف غون تيتا كتساوي تيتا غون اف كتساوي اف دو تيتا غون اف كتساوي اف غون تيتا كتساوي اف. دونك احنا لقينا ليليمون نوتر، دونك بقى لينا نبينو بلي توت ليليمون يسيميتريزابل. دونك غادي ناخدو اف appartient à P de E, c'est-à-dire if c'est une application bijective. خصنا نقلبو واش il existe واحد f prime appartient à P de E tel que هاد f rond f prime كتساوي f prime rond f كتساوي تيتا، ديك تيتا ديالنا قبيله اللي هي x associé x ليدونتيتي. مفهوم؟ هاد f prime راه ماشي المشتقه، غير لا نوتاسيون ديال هاد ديفينيسيون f prime. مفهوم؟ دونك بويسك اف بيجيكتيف دونك كاينه اف موان زان، حنا كنعرفو بلي اف اون اف موان زان دو اكس كتساوي اكس، دونك اللي هي تيتا دو اكس، وعاوتاني اف موان زان غون اف دو اكس كنعرفو بلي كتساوي اكس اللي هي تيتا دو اكس، دونك اف غون اف موان زان كتساوي اف موان زان غون اف كتساوي تيتا. دونك f est symétrisable, il suffit de prendre f prime et il y a f moins 1. Donc voilà, donc P de E monnaie de rang est un groupe. Donc هذا أول exemple اللي مازال ما شفتوش اللي هو c'est un groupe. En général ماشي كوميتاتيف. إلا كان الكاردينال ديال E إلا كان في O أكثر من ثلاثة ديال لي زيليمون، ثلاثة الفوق ما كيكونش كوميتاتيف. نوتر اكزومبل بالنسبة للناس اللي كانوا سيونس مات في الباك اللي كيعرفوا لونسومبل دي ماتريس. Donc مثلا الا خديتي ام دو ار هادي سي لونسومبل ديال ا بي سي دي tel que A, B, C, D appartiennent à R. Alors M2 de R muni de l'addition est un groupe. هذا est un groupe. دونك كلير بلي هو اسوسياتيف، تقدروا تحسبوا البرودوي ديال 3 ماتريس كتساوي البرودوي ديال 3 ماتريس من هاد الجهه. ليليمون نوتر هو لا ماتريس نول اللي فيه 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا. لو سيميتريك دان ليليمون دون ماتريس هو لوبوزي ديال ديك لا ماتريس. لو سيميتريك ديال ا بي سي دي هي موان ا موان بي موان سي موان دي، دونك سي ان جروب. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا دابا المعنى ديال ان جروب. دونك سي ان انسومبل موني دو لوا دو كومبوزيسيون انترن كيفيريفي ثلاثه ديال هاد الشروط. دونك فيما قال لك مونطري بلي واحد الحاجه سي ان جروب خصك تشوف واش كتفيريفي لاسوسياتيفيتي، واش كاين ليليمون نوتر خصك تلقاه تقلب عليه وتلقى لو سيميتريك دان ليليمون كيلكونك، كتاخد ان ليليمون كيلكونك كتبين بلي سيميتريك. كان نوتر اكزومبل اللي هو فوندامونتال واللي الاغلبيه ما كيفهموش هو زد سور ام زد موني دو لاديسيون. فهمت؟ دونك حتى هذا كاين شي واحد اللي كيدير هنا فوق زائد كيدير داك الشرطه بان حنا خدامين في الكلاس. دونك حتى هذا سي ان جروب. ليليمون نوتر ديالو هو 0 بار، لوبوزي ديال ان بار هو موان ان، حيت ان بار زائد موان ان بار كتساوي ان زائد ناقص ان 2 بار كتساوي 0 بار. دونك السيميتريك ديال ان بار هو موان ان بار. دونك الا كان عندكم المشكل في هذا لو جروب خليوه لي في لي كومونتير باش ندير شي فيديو عليه بوحدو، حيت تري امبورطون هذا، والاغلبيه سورتو اللي ما كانوش سيونس مات ما كيفهموش كاع شنو هي لونسومبل. دونك بعد ما شفنا لا ديفينيسيون دو جروب وشفنا دي زيكزامبل، دونك الان غادي نشوفوا سي كوا مورفيزم دو جروب، شنو هي لي مورفيزم دو جروب. دونك ديفينيسيون دونك غادي ناخذ دو جروب سوا جي موني دو دوات وواحد جي بريم اخر موني دو واحد لا لوا اخرى مثلا هادي مقلوبه دو جروب. فما عندك جوج دي جروب اي واحد لابليكاسيون اف كتمشي من جي افالور دون جي بريم. قلنا ان جروب سي ان انسومبل، دونك سي اون ابليكاسيون كتمشي من جي اون ابليكاسيون. دونك فوقاش كنقولوا بلي هاد اف est un homomorphisme de groupe ولا morphisme de groupe. On dit que f est un homomorphisme de groupe ولا morphisme de groupe راه كيف كيف.
homomorphisme de groupe C. دونك شنو هو الشرط باش تكون homomorphisme de groupe؟ دونك سي اون ابليكاسيون، واحد لابليكاسيون فوقاش كتكون homomorphisme de groupe. اصلا هي كتمشي من جي دون جي بريم، هذا هو الشرط الاول، ابليكاسيون كتمشي من جي دون جي بريم فوقاش كتكون homomorphisme de groupe. راه ما كيفيش غير انها تكون كتمشي من جي فيغ جي بريم اذا سيت ان homomorphisme de groupe، نو، خصها هاد لا كونديسيون نيسيسيرمون هي كيلكو سوا اكس y appartiennent à G، كتاخد دوز إليمون في هاد لونسومبل دو ديبار، كتكون عندك اف ديال اكس y نكتبها هكا، عاد نكتب لكم شنو كتعطينا. كتعطينا اف دو اكس اف دو y باش تفهموا مزيان لا ديفينيسيون. دونك اكس و y فين كاينين؟ كاينين في الجي. شكون هو لا لوا ديال الجي؟ هو اطوال. دونك هنا كتكون اطوال حيت اكس و y كاينين في الجي، دونك نيسيسيرمون خصنا تكون لا لوا ديال جي. مفهوم؟ اف دو اكس فين كاينه؟ اكس كاينه في الجي، ولكن اف كتمشي من جي دون جي بريم، دونك هاد اكس غتديه اف غادي تحطو في الجي بريم، دونك اف دو اكس كاينه في الجي بريم، دونك اف دو اكس سي ان اليمون دو جي بريم، اف دو y سي ان اليمون دو جي بريم، دونك هنا خص تكون لا لوا ديال جي بريم. مفهوم؟ دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال المورفيزم دو جروب. دونك سي اون ابليكاسيون كتحول ليك لا لوا ديال الجروب الاول لا لوا ديال الجروب الثاني. مفهوم؟ الا كان انجيكتيف، دونك هنا سي اف في انجيكتيف كنقولوا مونومورفيزم، كتزيد مونومورفيزم. كانت سورجيكتيف كنقولوا ايبيمورفيزم. غير السميه تتحفظوهم وصافي، ودايوغ ما كيهموش، انت تقدر تقول اومومورفيزم انجيكتيف اومومورفيزم سورجيكتيف، ماشي شغلك في هاد المونو اي بي، غتعقل غير على اومومورفيزم كتزيد عليها انجيكتيف ولا كتزيد سورجيكتيف. سينو تقدر تعقل مونومورفيزم ايبيمورفيزم، ولا كانت بيجيكتيف كنقولوا ايزومورفيزم. ولا كانت الجي كتساوي الجي بريم يعني نفس الجروب كنقولوا اوندومورفيزم. سي جي ايت ايكال جي بريم كنقولوا اوندومورفيزم. بون ولا كانت الجي كتساوي جي بريم اف بيجيكتيف كنقولوا اوتومورفيزم. دونك هادو جوست غير لي ديفينيسيون، ليسونسيال هو هادي تعقلوا عليها فوقاش كيكون اومومورفيزم. مفهوم؟ دونك غادي نعطيو دي زيكزامبل. دونك مثلا غادي ناخذ هذا الجروب ار موني د لاديسيون، وغادي ناخذ هذا الجروب ار اطوال بلس سيتادير موجبه قطعا الاعداد الحقيقيه الموجبه قطعا موني د لا مولتيبليكاسيون. دونك هذا سي ان جروب حيت الي اسوسياتيف زائد الي اسوسياتيف الى ادمي ان ليمون نوتر اللي هو زيرو، توت إليمون إيسيميتريك، لو سيميتريك ديال شي عدد هو لوبوزي ديالو، هو ناقص داك العدد. هنا سي ان جروب حيت في اسوسياتيف هذا ادمي ان إليمون نوتر اللي هو واحد، اي عنصر عنده لو سيميتريك ديالو، السيميتريك ديال اكس هي واحد على اكس، من حقنا نكتبو واحد على اكس حيت إلي ستريكتومون بوزيتيف. دونك شنو هي لابليكاسيون اللي غادي ناخذ؟ دونك غادي ناخذ ليكسبونونسيال، هادي سي ان هومومورفيزم كاشاك اكس ولو اسوسيي او دو اكس اكسبونونسيال اكس. هذا سي ان هومومورفيزم. علاش؟ حيت صح كنعرفوا ليكسبونونسيال ديال اكس زائد y هي اكسبونونسيال اكس زائد y، كنعرفوها بلي هي اكسبونونسيال ديال اكس مضروبه في اكسبونونسيال ديال y. دونك ها هي لا لوا، وهذه باش نكتبها على هذا الشكل ديال هذه اللي كتبت هنا. دونك سي اكسبونونسيال ديال اكس مضروبه في اكسبونونسيال ديال y.
دونك ها هي لابليكاسيون ديالنا، لا لوا ديال لي جروب الاول، لا فونكسيون ديالنا مضروبه لا لوا ديال الجروب الثاني اكسبونونسيال ديال ايكغيك. دونك هذا سي ان اكزومبل. وكاين لومورفيزم العكس ديالو اللي كيمشي من ال بلس ايطوال ولا ال ايطوال بلس موني دو لا مولتيبليكاسيون ا فالور دون ار بلس. à chaque x, donc c'est ln, à chaque x on doit associer ln de x. Donc c'est un homomorphisme de groupe. علاش؟ حيت كنعرفوا بلي ln ديال x y x مضروبه في y هي ln ديال x زائد ln ديال y. دونك كتحول لنا البرودوي اللي هو لا لوا ديال هنا فيغ لا لوا ديال هنا. دونك هادو سو سون دي زيكزامبل ديال لي مورفيزم. ممكن تاخذ ليدونتيتي من اي جروب لاي جروب. مثلا هاد لابليكاسيون كتاخذ جي ايطوال ان جروب، ممكن تاخذ لابليكاسيون ايدونتيتي من جي ايطوال ا فالور دون جي ايطوال لوي. هادي اشاك اكس كتعطيك اكس نيت براسو. دونك ايدونتيتي ديال اكس ايطوال ايكغيك، حيت ليدونتيتي شنو كدير؟ داك الحاجه اللي هزات كتحطها نيت براسها. دونك هنا هزات اكس ايطوال ايكغيك، اذا غادي تعطيني اكس ايطوال ايكغيك، حيت اي حاجه خداتها كتحط ديك الحاجه براسها. وشنو هو اكس؟ اكس هو ليدونتيتي ديال اكس ايطوال، وشنو هو ايكغيك؟ هي ليدونتيتي ديال ايكغيك. دونك ايدونتيتي ديال اكس ايطوال ايكغيك هي ايدونتيتي ديال اكس ايطوال ايدونتيتي ديال ايكغيك. دونك هادي سي ان اندومورفيزم، حيت عندنا نفس الجروب جي جي وي لي بيجيكتيف. دونك سي ان اوتومورفيزم. دونك نفهم شنو هو اومومورفيزم دو جروب. دونك ليسونسيال اللي خصكم تعقلوا عليه هي هادي اف دو اكس ايطوال ايكغيك كتساوي اف دو اكس لا لوا ديال الجروب الثاني اف دو ايكغيك. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا فيديو. دونك الا بغيتو الكماله خليوها ليا في لي كومونتير باش نهضروا على لي بروبريتي ديال هاد لي زوتومورفيزم، شنو كيدير بالنسبه ليليمون نوتر، شنو هي ليماج ديال ليليمون نوتر، شنو هي ليماج ديال لو سيميتريك ديال ليليمون، ونهضروا على السو جروب اي انسي دو سويت. دونك الا بغيتو الكماله خليو ليا لي كومونتير في لاشين باش نعرف بلي نتوما مهتمين باش نكمل هاد الكور. ما كنتوش مهتمين بعدا نخدم الاناليز.